والدراري باربعة بيهم قدامي هنايا، سدوا عليا ديما كنمشي انا للاخر. هاد الطريقة هادي اللي ماشيين بها الدراري، جوج المواطن في مسار واحد، خطيرة ومهمة. السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، أموركم هانيين، كلشي بخير، كلشي على خير. كنتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية، وكيف العادة مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله الإخوان جا مع الدراري باتجاه الفحص المهار إن شاء الله، الاتجاه ديال تطوان، سويسرا ديال تطوان كما كيقولوا. كنشوفوا بزاف د الفيديوهات عليها وبزاف الدراري كينشروا ستوريات. اليوم قررنا اننا نمشيو ليها. المهم مواطن ما يوصلوش ثاني لا حيت متقلين، غنكملوا الطريق على الرجل. الدراري هما هادو، ما هما ماشيين قدامي وواحد باقي موراي. هي هذيك شحال هادي ما خرجنا، من الخرجه ديال سد اسمير ما خرجنا تقريبا شي 4 شهور. الدراري كيف ما كتشوفوا معايا كاملين بصانيه. نحاول نمشي ب60 معاهم، نمشي بال rythme ديالهم. السرعة حددناها ب60 قبل ما نبداو حيت الدراري متقلين، والطريق غيكون فيها شي حاجة ديال ال piste. ان شاء الله نشاركوا معكم هذه الرحلة ونشاركوا معكم هذا الطريق اللي غنستعملو اللي غنمشيو فيها. ما نعرف شي واحد يبغي يمشي ولا شي حاجة يبقى عارف الطريق. الانطلاقة من الفنيدق كيف العادة. اليوم السيمانة الاولى في شهر 9. صراحة في شهر 9 كيخلاو فيها غير خرجات، درجه الحرارة كتكون خافضة كيف ما كتشوفوا الشميشه، ولكن مع ذلك كاين البرد شوية البرودة. العدد ال kilométrage ما عرفتي بالضبط شحال غنضربو كيلومتر. المهم ها هي هنا عندي 12034. ان شاء الله الساعة نقصوها من ال total اللي غنوصلوا له ونعرفوا المسافة بالضبط اللي ضربنا. هاد الطريقة هادي اللي ماشيين بها الدراري، جوج المواطن في مسار واحد، خطيرة وممنوعه. خاص كل واحد يمشي في المسار ديالو ويشبر وسط الطريق باش ديما كتكون متحكم في الطريق، في حاله الا وقع شي خطر يكون عندك فيه تناور. المهم هذه ماشي طريقه السياقه الصحيحة ديال السياقه، ما كنصحش تستعملوا بحال هاد الطريقة هذه. احسن يمشي واحد مور واحد ويخلي واحد المسافة الامان كافيه، وما تمشيش بهاد الطريقة هذه. الطريقة هذه خطر صراحة، يوقع شي خطر بسيط يقدروا مواطن يقربوا عن بعضهم. المهم طلبوا السلامة من كل شيء. ما خدامه الصراحة، كتحس بحراسك بحال اللي ما ماشيش. بعدا 80 هايدا موتور مرتاح، ما تسخنش الماكينة وما نربحو شوية الوقت. واحد هايدا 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 واحد، ثلاثة في مسار واحد، راه ما يمكنش غنقطعوا الطريق على باقي مستعملي الطريق. أولو رجعنا ل60. الدراري بثلاثة بيهم قدامي هنايا. واحد زاد السرعة، ولكن هنايا ما نحاول نخليهم كاملين قدامي باش ما نحمسهمش بزاف في السرعة، حيت الا تحمسوا نمشيو حنا. المهم نحاولوا ما نوصلوش لديك 80. دابا هما حاليا فايتين 80 كاملين بيهم، ولكن هادشي ما خدامش. انا ماشي deux places وعاد المانيطه د الموتور عامر وجوج السيكان متقل شوية. سينا المنادى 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 المنادى. زرفتيهم بجوج بيهم. ما خليش. الدراري تزرفوا بجوج بيهم، مشاو في الطريق غلط. ديك البلاصة اللي مشينا هذيك النهار ولا غندوزو عليها وصافي، غندوزو من نفس الطريق. تحية لهاد الشيفور د الكاميون، صراحة وقف وعطانا نضوبلو باش ما نبقاوش تابعينه، الغبرة كاملة كطلع علينا. سائق مهني بمعنى الكلمة، السياقة أخلاق. الطريق هادي سبقنا دوزنا منها، على هادشي غنحبس التصوير فيها. اللي بغى يشوف نفس الطريق هادي يمشي لل vlog ديال اللي قبل هذا، راه فيه التصوير ديال الطريق هادي ديال الطريق تسد اسماء. منين ندوزو في الطريق الثانية ان شاء الله غنبدا التصوير ونبارطاجيوها معكم. virage مجموع. والدراري باربعة بهم قدامي هنايا، سدوا عليا. ديما كنمشي انا للاخر، ديما انا للاخر. دابا شنو ندير؟ virage مغلوق، ما خصكش تشحط. الفيراجات مغلوقين، لا خصك ديما تشبر اليمين في الطرف. ها انت اللي موراي كان عيضوبل، كان عيجي فات، ديت عينك. فيراجات مغلوقين، خصك تشبر اقصى اليمين وتستعد لاي حاله طارئة في اي وقت تقدر تخرج على الطريق. وبديتي تخاف ولا شو؟ هذا داير لا signal لا والو، ديتي عينك. داير لا signal لا والو.